يلي بيطبخ لك سجقات لا تفرط فيه للممات. من اليوم وطالع ما بدي اسمع وحده عم تقلي الاكلة صعبة، ما بنقدر نطبخها، بدها كيمياء، بدها شغل. اسهل من هيك ما حتلاقوا. صورت لكم طريقة من الالف للياء. بالبداية السجقات بنجيبها مملحة جاهزة، يعني شو تقبريني نظيفة، ما بدك تضلي ساعتين ثلاثة عم تنظفي وتقشطي دهن وتعذبي حالك. متوفرة عند كل محلات العرب والاتراك بهالشكل هاد. جبتها بنغسلها كتير كتير منيح بالملح، طبعا ما إلها ريحة. طريقة تنظيفها كتير سهلة. بعد ما بنجيبهم بنفتحهم وحدة وحدة ونفوت بقلبهم مي لحتى نتأكد انه فتحت، لانها بتكون مجففة بالملح، فبنغسلها كتير منيح. واهم خطوة بالسجقات انه نقلبها. فكيف بدنا نقلبها؟ بدنا نعرف انه الوش الاملس يكون من برا، والطبقة اللي بيكون فيها شوية دهن هي بتكون من جوا. هلا مشان ما اكون عم بالغ بدها وقفة وشغل، بس ما صعبة، بس ايه بدها وقت وشغل. بعد ما تأكدت انه كل السجقات او الفوارغ تفتحوا بالمي، شوفوا بهالشكل هذا بقلبهم، بمسك طرفها وبصير فوت بقلبها قلب. كيف بدي اشرح لكم؟ مثل ما موضح بالفيديو، شوي شوي تحت المي، وقلبتها كتير سهلة. قلبوها كلياتها، وبعدين وقت الحشي بترجعوا بتقلبوها وانتم عم تحشوا ليطلع الوش الاملس من برا، والطبق مثل ما حكينا فيها دهن من جوا. هيك بنكون تاكدنا ان السجقات نظيفة تمام التمام. حطوا لها عصره ليمون واتركوها على جنب لتحضير الحشوه. اللي عندي كانوا تقريبا 40 متر، فاستخدمت 3 كاسات رز قصير مغسول ومنقوع، حطيت نص كيلو لحمه، طبعا اللحمة على ذوقكم، ممكن تحطوا دهنه زيت نباتي وشوية بهارات، البهارات على مزاجكم، وشوية توم، بس بدها شوية بهارات، بتحب يعني هيك البهارات اللي طعمتها رايقة، ما تحطوا مثلا نكهات غريبة، بهار كبسة مثلا او كركم او هيك قصص، لا بهارات عادية، ملح، فلفل اسود، شوية عصفر، شوية كمون، مشان ما نتخانق. مرحلة الحشي اللي كثير بيقولوا لي انها صعبة، والله اسهل منها ما في، لدرجة هالاكله انا بطبخها بالشهر مرتين او ثلاثة، بس الصراحة بالكفوف كثير عذبوني فاضطريت اشلحهم، سامحوني. كبيت الكفوف على جنب وحشيتهم بايدي، اسرع واسهل، وهي الكمية كلها ما بتاخذ منكم اقل من 40 دقيقة، خصوصا اذا كنتم متمكنين مثل ما موضح بالفيديو. بس رغم هيك جبت طريقه كتير سهلة للصبايا المبتدئين. هي القطعة بتيجي مع الكبه او اي قمع عندك اياه او حفاره الكوسه بالشكل هذا مثل ما موضح، بتفوتي السجقايه بسرعة وبتحطي الحشوه وبتمرقيها شوي شوي. اسهل من هيك طريقه للحشي ما ضل، فما الك حجه عزيزتي، من بكره بتجيبي هالسجقات وبتطبخيهم تقبريني. والسر الصراحة لتمشي معكم الحشوه بهالسهوله هي، تكون الحشوه عم تلمع، يعني مكترين لزيت ودسمة ثقيل، هذا الشيء بيسهل كتير مرور الحشوه بالفوارغ بشكل طولي. وكمان ممكن نضيفوا حمص، في كتير ناس بتحب الحمص، بس انا الصراحة ما بحط لها لانه اولادي ما بيحبوها، بنحبها بهالطريقة هاي. كمان ممكن نضيفوا دبس بندورة، في كتير طرق لطبخ السجقات، بس انا هي الطريقة المعتمدتها من زمان ونحن هيك بنحبها. وطبعا ممكن بالنهاية تقلوها بسمنه او زيت كمان ما بيأثر، او تشوها بالفرن، بس انا عم بحكي لكم الصراحة عن طريقتي هي. ولنحصل على مرقه بيضة بيضة تكون مرتبه، بنغسلهم تحت المي بعد الحشي، بتعرفوا مثلا ايدينا عليهم بهارات او شيء. واول مرة حطيت لهم شوية ليمون، تركتهم يغلوا فورة واحدة وكبيت المي، وهي مي جديدة ها اللي شايفينها، وحطيت للمنكهات بصله، هيل، ورق غار، عود قرفة، مثل ما شايفين الشغلات المنكهات البهارات الصحيحة. بعد تقريبا مرور ساعة ونص حصلنا على هالنتيجة. بتاخد تقريبا وقت ساعتين ونص بالطنجرة العادية، بينما بطنجرة الضغط ساعة واحدة بيكون رايح نيفة على الآخر ومستوية وبتجنن. فأنا بنصحكم إما تستخدموا الطنجرة الضغط أو الطنجرة الكهربائية النيجة كمان بتاخد نص ساعة، بس أنا كان عندي الكمية كبيرة فما وسعت طنجرتي تبع الضغط، استخدمت هي وأخذت معي وقت ساعتين ونص، طلعت بتجنن. إذا عجبكم الفيديو ما تنسوني من ال like، واعملوا save و share للوصفة لأنه كتير تعبت وأنا عم صور لكم الخطوات، وإن شاء الله يا رب تكونوا استفدتوا منها، وصحة وهنا سلفا. وبس طبختوها اعملوا لي tag لشاركها عندي على ال story. سلام.